عسلامة الناس الكل ومرحبا بكم في قناتي مناعي أكاديمي. ما تنساوش باش تعملوا ابوني على الشين يوتيوب. اليوم باش نشوفوا من أهم شابيتروات في البروغرام الفيزيك لو كوندنساتور ديبول ار سي. الكوندنساتور هو شنيا؟ هو كومبوزونت إلكترونيك، معناها حاجة إلكترونيك اللي نجم يستوكي دي شارج إلكتريك. وكيما نشوفوا لهنا اللي الكوندنساتور هو نون بولاريزي، معناها ما نجموش نحطوا هذايا البورن بوزيتيف وهذايا البورن نيجاتيف، والا هذايا البورن بوزيتيف وهذايا البورن نيجاتيف، معناها لي دو بورن يمشوا كيف كيف. باهي، ومن بعد عندنا كي بما انه هو يستوكي في دي شارج الكتريك، معناها باش نحكوا على شارج اي دي شارج دو كوندنساتور. Parmi les caractéristiques de le condensateur, on a la capacité électrique qui est exprimée en farad. Ou je t'algo fi barcha exercice tisalokum على le coefficient de proportionnalité entre charge et tension. Li هي la capacité électrique. B. La capacité électrique هي C. هاي C معناها capacité électrique. Donc, on a une relation لازم تحفظوها شربت ماء اللي هي I égale à I اللي هو l'intensité de courant exprimée en ampères, ou C اللي هي الكاباسيتي électrique exprimée en farad, du à dt هذا dérivé de la tension par rapport au temps, وعندنا هنا dq sur dt اللي هي dérivée de la charge électrique par rapport au temps. Relation هذيا باش تستحقوها برشا، دونك لازم تحفظوها. هذيا كيما قلنا ال I هي l'intensité du courant exprimée en ampères، و C اللي هي الكاباسيتي électrique exprimée en farad، ou l'U هي tension exprimée en volt، ou l'Q اللي هي charge exprimée en coulomb. Relation هذيا I égale à C du à dt اللي هي I égale à dq à dt، هذيا راكم باش تستحقوها برشا. وعندنا زيد relation أخرى اللي هي Q égale à C fois U. Q هي charge électrique exprimée en coulomb، وهذا هي الكاباسيتي électrique exprimée en farad، والU هي tension exprimé en volt. الريلاسيون هذه زاده لازمكم تحفظوها، راكم باش تستحقوهم برشا. وعندنا لهنا التونسيون U اللي هي V1 moins V2. علاش حاطين لهنا ال1 و2؟ شنيا هذه؟ ما هي هذيا متاع البورن بوزيتيف وهذيا متاع البورن نيجاتيف، دو تيل سورت نلقاوها ديما بوزيتيف التونسيون. وفما أسئلة أخرى زايدة يقولك établir la relation entre le courant et la tension. باهي منين باش نبدو نحنا؟ يقول القايل منين باش ننطلق؟ عندنا لهنا الكورون إلكتريك، l'intensité de courant هي بيدها الكورون إلكتريك معناها اللي هي الإي، ونحنا كي نجو نشوفو الإي إيكال dq على dt، والQ هذايا هي C fois tension. Donc هاي يعني نخدمها on a I égale dq sur dt، والQ اللي هي C fois U sur dt. الكونستانت هذايا الكاباسيتي إلكتريك هي كاركتيرستيك متاع الكوندنساتور هذاك دوني يعطوها لك اللي هي كونستانت، معناها دونك نخرجوها تخرج لبرا.
اللي هي C fois du à dt. Donc relation finale اللي هي I égale à C du à dt اللي هي حفظناها من الأول. شفتوا كي تبدو حافظينها الريلاسيون معناها تعرف روحك انت وين ماشي. وعنا زيدا حاجة أخرى في الكوندنساتور نحكو على constante du temps tout اللي هي grandeur caractéristique du dipôle RC. Elle nous renseigne sur la rapidité du charge ou des charges du condensateur. tout هذيا تحكي لنا على الرابيديتي وقت اللي الكوندنساتور قاعد يشارجي ولا يديشارجي. والتو هذايا ايغال ار لا ريزيستانس ار فوا لا كاباسيتي سي. بما انها هي كونستانت دو طون معناها اكسبريمي ان سكوند. وراهو يسالك ديما يقولك ديفينير لا كونستانت دو طون. دونك لازم تبدا حافظ هاد الديفينيسيون هذيك. ان شاء الله تكونوا استفدتوا معنا من الفيديو هذا.